ثورة كانت سببا في إنهاء الملكية في أوروبا وصعود التيارات القومية، وثورة كانت سببا في ظهور الصناعات وتبني الاقتصاد الأوروبي لنظريات جديدة أثمرت في نهاية الأمر عن تفجر الخزائن الأوروبية بالفضة والذهب. كل هذا الصعود الذي شهدته أوروبا قابله إفلاس من إمبراطورية كانت تتسيد العالم، لكنها بدأت تلفظ أنفاسها الأخيرة، فضرب الجوع الناس وأنهك الفساد القطاعات، وبدأت الحروب من كل حدب وصوب تضرب في الدولة التي ماتت منذ قرون. بعد إعلان إفلاس الإمبراطورية العثمانية، جاء شاب ذكي ومحنك حاول بكل ما أوتي من قوة للحفاظ على الدولة العثمانية، لكنه اكتشف فيما بعد أنه يطيل بعمرها لا أكثر. شاب لا بد وأن نذكر اسمه مع كل ذكر لتاريخ فلسطين، ولا بد أن نذكر فلسطين عندما نأتي على ذكره. نعرفه بالسلطان الذي رفض بيع فلسطين لليهود، ونعرفه بأنه كان حائط الصد الأخير في وجه الطامع الجديد الذي مل انتظار نهاية الرجل المريض، وبدأ لعابه يسيل لثرواته الكبيرة. وبينما يعتقد الجميع أن إسرائيل بدأ عهدها مع وعد بلفور، لكن قبل وعد بلفور بسنوات كثيرة كان هناك فرمان أصدره السلطان عبد الحميد الثاني يعتقد أنه من هنا بدأت الحكاية. فكيف رفض عبد الحميد بيع الأرض مباشرة، وفي الجهة المقابلة سلمها لليهود بشكل تدريجي؟ الرجل المريض. ولد السلطان عبد الحميد الثاني في 22 من سبتمبر من عام 1842، وترعرع في الوقت الذي شهدت فيه الدولة العثمانية جملة من الإصلاحات للحاق بالتقدم الأوروبي، كما شهدت ولادته العديد من الانتكاسات للدولة العثمانية، بدءا من أزمة مصر مع محمد علي وانتهاء بالمسألة الشرقية. فبينما كانت الدول الأوروبية تتساءل حول مستقبل رجلها المريض وكيف سيقتسمونه فيما بينهم ومن سينال حصة الأسد منه، كان عبد الحميد يتربى على أن يكون سلطانا مستقبليا لو أتيحت له الفرصة. وعندما أصبح سلطانا عام 1876 كانت الظروف أكثر مأساوية من يوم ولادته، فقبل 3 أشهر من تسلمه قتل عمه السلطان عبد العزيز ليستلم مكانه أخيه مراد الخامس، ولم يمضي 3 أشهر حتى تم عزله بحجة أنه مجنون. وهنا أتى الدور على عبد الحميد الثاني، السلطان الرابع والثلاثون من سلاطين الدولة العثمانية. لكن لنعود للوراء قليلا وقبل 100 عام من هذا التاريخ، ثورة صناعة تتفجر شرارتها في بريطانيا نتيجة اكتشاف الآلة البخارية، سرعان ما لحقت ببريطانيا كل من فرنسا وألمانيا، وانتشرت لاحقا في جميع أنحاء أوروبا. وتحولت الدول الأوروبية تدريجيا من دول زراعية إلى دول صناعية تعتمد في اقتصادها على صناعة النسيج والصلب. هذه الثورة لم تأتي عن طريق الصدفة، وإنما كانت تتويجا للنهضة الأوروبية التي بدأت قبل قرنين، لنشهد لأول مرة شبكة مواصلات منظمة وقطارات تجوب العالم تشهد على مرحلة جديدة من التجارة والتصدير. هذه الثورة كانت سببا في ظهور طفرات صناعية أخرى، ففي عام 1880 تم اكتشاف الكهرباء واستخدمت الطاقة الكهربائية في الصناعة، وظهر البترول ليعلن ولادة عصر جديد رافقته طفرة كبيرة في الصناعات الكيميائية التي تسببت جميعها باكتشاف معادن جديدة، وبذلك أصبح الاقتصاد الأوروبي قائم على التصنيع والتصدير. وبينما كانت الدول الأوروبية تبحث أكثر عن منتجات جديدة لتغزو العالم بها، كانت طواحين القمح العثمانية تشغل بواسطة القوة الحيوانية والمائية، فقد اعتمد الاقتصاد العثماني على الزراعة فقط لرفد الخزينة بالمال. بجانب الزراعة اعتمد العثمانيون على نظام ضريبي قائم على فرض ضريبة متدنية على الاستيراد وأخرى مرتفعة على التصدير، حتى يضمنوا عدم خروج إنتاج الدولة إلى الأسواق الخارجية، ويضمن أيضا ثبات العرض السوقي والذي يحافظ على سعر المنتجات وعدم غلائها. لكن هذه المحدودية في الرؤية قابلها رجل إنجليزي اسمه آدم سميث،
نقلت أفكاره الاقتصادية أوروبا إلى عصر جديد، فانتشرت أفكار التجارة الحرة والسوق المفتوح والتجارة الدولية، وتحققت النتيجة التي كان يسعى إليها الجميع. فتفجرت الخزائن الأوروبية بالفضة والذهب في هذا الوقت التي كانت تحاول فيه الدولة العثمانية منافسة نهضة الصناعة الأوروبية بالإنتاج الزراعي وفرض المزيد من الضرائب على الناس، وكلاهما لم يصنعا فارقا ولو صغيرا مقارنة بمردود الصناعات. مع كل هذا الفشل الاقتصادي، بدأت الناس تتململ من الوضع الراهن، لنشهد حركات وثورات مناهضة للدولة العثمانية، بالإضافة إلى تنامي الأطماع الاستعمارية. ولمواجهة كل هذه المصائب، كانت الدولة العثمانية بحاجة إلى المال، فلجأت إلى الاقتراض والمديونية لملء خزينتها الفارغة التي كانت نتائجها كارثية بسبب شروطها المذلة. في عام 1867 أعلنت الدولة العثمانية عملياً إفلاسها وعدم قدرتها على سداد الديون، وبعد 5 أشهر من هذا التاريخ تسلم عبد الحميد الثاني الحكم، والذي سيواجه عدواً جديداً متمثلاً في اليهود الذين أرادوا الحصول على فلسطين بأي ثمن. فهل عمل على منعهم من الدخول؟ أم كانت سياسته سبباً في قيام دولة إسرائيل المحتلة؟ عبد الحميد الثاني سلطاناً. كان عبد الحميد الثاني سلطاناً شاباً، استلم الحكم وهو في سن 34 سنة، وكان متمرساً على السياسة بفضل التربية التي تلقاها، وكان يتمتع بذكاء وحنكة كبيرين، كما كان ذا فكر ثاقب يدرك كل ما يدور من حوله بفطنة، بالإضافة لكونه مجتهداً وأدبياً وحساساً يهتم بكل كبيرة وصغيرة. لكن عهده كان محصلة أكثر من 4 قرون من الضعف والوهن الذي ضرب جميع أركان الدولة العثمانية، بالرغم من محاولاتها الحثيثة في تطوير التعليم والجيش والتوجه نحو الصناعة، لكنه أدرك ذلك متأخراً، وقتاله على جبهات متعددة زادت الأمور سوءاً، وزادت معها المديونية وخسارة المزيد من الأراضي. فقاتل عبد الحميد الثاني الذي عرف أيضاً بكونه مستبد على جبهتين، الأولى وهي العمل على إخماد الثورات الداخلية بكافة الطرق والأساليب، والجبهة الثانية هي الجبهة الخارجية لصد الأطماع الأوروبية. وكانت من بين تلك القضايا الكثيرة هي تنامي الأطماع اليهودية في فلسطين، التي بدأت مع ثيودور هيرتزل وسعيه الدائم للقاء عبد الحميد الثاني من أجل أن يطرح عليه إقامة دولة لليهود في فلسطين مقابل دفع الديون عن الدولة العثمانية. وقابل ذلك عبد الحميد الثاني برفض قاطع وقرار نهائي، مسجلا موقفا تاريخيا آنذاك بالرغم من وهن الدولة العثمانية. لكن السياسات التي اتخذها فيما بعد تجاه اليهود المسافرين إلى فلسطين تتناقض مع ما سجله من مواقف معروفة مع هيرتزل. الهجرة اليهودية إلى فلسطين. فصل عبد الحميد فلسطين عن الشام الإدارية، وأصبحت تدار من إسطنبول مباشرة، وكان أي قرار يتم اتخاذه كان يجب أن يكون هناك تفويض رسمي من الباب العالي لضمان تطبيق الفرمانات والأوامر بحذافيرها. وكان اليهود خلال تلك الفترة يتنقلون بحرية في فلسطين من خلال نظام الحماية الذي طبقته الدولة العثمانية عليهم، ومنحهم المساواة التامة مع المسلمين. وكانت القناصل الأجنبية في القدس تعمل على حماية اليهود امتثالاً للامتيازات التي حصلوا عليها، وبسبب الاعتداءات على اليهود في روسيا عام 1881 وتعرضهم للاضطهاد في معظم أنحاء أوروبا، ازداد عدد اليهود في فلسطين بشكل كبير، أعطيت لهم الحقوق الكاملة في العمل والتملك فيها. أدرك عبد الحميد الثاني خطر تزايد أعداد اليهود، فأصدر قراراً عام 1882 بمنع اليهود المهاجرين من الاستقرار في فلسطين، وبإمكانهم الاستقرار بأي ولاية عثمانية إلا فلسطين.
شرط ألا يزيد عددهم عن 150 في المنطقة الواحدة، وأعطاهم الكثير من الامتيازات مثل أن يصبحوا مواطنين عثمانيين وإعفائهم من الضرائب والخدمة العسكرية، وذلك من أجل الاستفادة من أموالهم واستثماراتهم. لكن هذا الفرمان قوبل برفض واحتجاج القنصليات الأوروبية، فاضطرت الحكومة العثمانية إلى التغاضي عن القرار، وفي عام 1886 صدرت فرمانات جديدة تسمح لليهود بزيارة القدس لمدة 3 أشهر فقط، فاحتجت كل من بريطانيا وفرنسا لتجد الحكومة العثمانية نفسها مجددا مضطرة لأن تتراجع عن القرارات. وفي عام 1891 أصدر عبد الحميد الثاني فرمانا جديد يمنع فيه اليهود من الإقامة في فلسطين سوى ل30 يوم، وبعد سنة واحدة مددت الفترة ل3 أشهر، وكانت تصل تقارير كثيرة آنذاك لعبد الحميد الثاني حول بقاء اليهود في فلسطين تحت حماية القنصليات. وبدءا من عام 1882 إلى عام 1889 ازداد عدد اليهود في فلسطين من 5% إلى 11% من مجموع السكان. وشكلت الامتيازات التي منحها عبد الحميد لليهود سنداً قوياً لهم للتوسع في فلسطين تحت حماية القنصليات. وكان عبد الحميد الثاني على دراية بالمستعمرات الاستيطانية التي كان يتم تأسيسها في فلسطين، وأتى تأسيس هذه المستعمرات تزامنا مع إصدار فرمانات بمنع اليهود من الإقامة أكثر من 3 شهور، مما يجعل الأمر فيه الكثير من التناقض، فكان يتم التعامل مع الفرمانات بتسامح كبير. على الرغم من أن قرار ربط فلسطين مباشرة مع إسطنبول وفصله إداريا عن الشام كان سببه تنفيذ الفرمانات الصادرة كما هي ومتابعة أدق التفاصيل التي تحدث في فلسطين، لكن ما حدث لاحقا كان عكس ذلك. وبحلول عام 1908 كان يملك اليهود 400 ألف دونم أنشأوا فيها 68 مستعمرة زراعية، ووصل عددهم إلى أكثر من 50 ألف. وما كان وعد بلفور هو الذي أعلن قيام دولة إسرائيل، وإنما إسرائيل سجلت أول تواجد لها مع أول فرمان عثماني عام 1882 سمح لهم بالبقاء فيها مع معرفة الأهداف البعيدة لتواجدهم. ولسياسي محنك أجمع جمهور المؤرخين على فطنته لا بد له، وأنه كان يعلم أن فلسطين كانت ذاهبة لا محالة إلى اليهود. ويصف البعض أن مواقفه مع هرتزل كانت لاستمالة العرب والمسلمين إلى جانبه في تلك الفترة الصعبة من تاريخ الدولة التي حكمها، بالإضافة لتسجيل موقف تاريخي للدولة العثمانية التي ستنهار قريبا، حيث كان عبد الحميد الثاني يعمل خلال حكمه من أجل إطالة عمر الدولة العثمانية لا أكثر، لأنه كان يعلم أن النهاية قادمة لا محالة. فبرأيك، هل تسببت سياسات عبد الحميد الثاني تجاه اليهود بقيام دولة إسرائيل؟ وكيف تفسر التناقض بين ما فعله مع هرتزل وبين التسهيلات التي قدمها لليهود مع دراية كاملة منه حول أهدافهم البعيدة؟